السلام عليكم. كنا هاد الفيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي ابليكاسيون تاعاش هادي ابليكاسيون تاع هاد البارتي هادي. في لا فيديو اللي فات راه خدمت معكم لو سونس دو فارياسيون ديون فونكسيون نيميريك ودرنا لو تو دو فارياسيون. في الاخر خدمت معكم هاد لابليكاسيون هادي. في هاد لا فيديو غادي نحاول نشوف معكم هاد لا بروبوزيسيون افيك ابليكاسيون، وفي لا فيديو الجاي غنحاول نشوف معكم هاد البارتي ديال نرجعوا دابا لابليكاسيون. نرجع لابليكاسيون وقت ما وصلت على لا بروبوزيسيون نحاول نرجع ليها، نحاول نبداو نمشي بلا ما نضيع الوقت في لا بروبوزيسيون حتى نحتاجها عاد نرجع ليها. دونك عطاونا سوا اف في لا كيسيون الاولانيه، عطاونا سوا اف في فونكسيون نيميريك ديفيني سور ار ايطوال بار اف دو اكس هي اكس بلس 2 سور اكس تيل كو اكس ديفيرون دو زيرو. داكشي علاش عطاونا ار ايطوال. لا كيسيون ا قالوا لنا ايتودي لا بارتي دو لا فونكسيون اف. اول حاجه اون دي دو اف راه هي ار ايطوال، ولاحظوا معايا هادي راه هي موال لانفيني زيرو انيون زيرو بلس انفيني. هادي هي ار ايطوال، حيدنا منها غير الزيرو. مزيان. دونك سوا x appartient ال r étoile on a moins x راه ديما غيكون appartient ل r étoile. pour tout x appartient ل r étoile moins x غيكون appartient ل r étoile. علاش؟ لان الا كان x هنا غيولي هنا، والا كان x هنا moins x غيرجع لنا. ولا بطريقه اخرى علاش؟ لان هاد ار ايطوال هادي راه سيميتريك بارابور ا زيرو. دونك الكونديسيون الاولى راه باين. الكونديسيون الثاني هو هذا، هو غادي نمشي نشوف اف تاع موان اكس. دونك اف تاع موان اكس غادي تعطينا هي موان اكس، فيما لقيت اكس هنا غنعوضها، هنا فيما لقيت اكس غادي نرومبلاسيها بموان اكس. دوك غتعطينا موان اكس موان 2 على اكس، نقدر نفاكتوريزي بواحد الموان غتعطينا اكس بلس 2 سور اكس، وهذه اللي اونتر بارونتيز راه هي اف دو اكس. دونك كتلاحظوا معايا بان هاد الاف هاد الحاله راه كتفيريفي معايا ولا كتفيريفي لينا هاد لي جوج تاع لي بروبريتي اللي كاينين هنا. دونك لا فونكسيون اف راه هي فونكسيون امبير. الوغ شنو اف مالها اي تمبير. مزيان. نمشي معكم لا كيسيون الثانيه. عقلوا معايا بان في لا ارا لقينا اف بانها امبير. هادي قالوا لنا ايتودي لا مونوتوني دو اف سور شاك دي زانترفال سويفون. نبداو بالانترفال الاولاني. باش نيتودي هنا لا مونوتوني غنمشي نستعمل لا ديفينيسيون. دابا الانترفال اي في هاد الحاله هو زيرو الراسين كاري دو 2. دونك واش غندير هنايا؟ غندير سوا رديتو البال هنايا عندي بوغ توت اي بي من لانترفال اي ياك. دونك غندير سوا ا بي دو زيليمون من هاد لانترفال هذا تيل كو ا غناخد ا انفيريور ستريكتومون بي. تقدر تاخد بي انفيريور، ما كيهمنيش شكون اللي خديتي هنا الصغير، كيهمني هو ملي نقارن اف دو ا مع اف دو بي نشوف واش تغير لوردر ولا لا. مزيان. اون هنا باش نقارن باش نكومباري هنا اف دو ا مع اف دو بي غنمشي ندير لا ديفيرونس. اون اف دو ا موان اف دو بي. دونك اف دو ا غتعطينا هي ا بلس 2 سور ا موان اف دو بي اللي هي موان بي موان 2 على بي. هاد ا موان بي ها هي. مزيان. بلس 2 سور ا موان 2 سور بي. انا غنحاول نرجع الدينوميناتور كوما. دوك عطاتنا هي دو بي موان 2 على ا بي. عندي هاد ا موان بي غادي نحاول نفاكتوريزي بها، غتبقى ليا هنا حيت فاكتوريزي وردوا البال هنايا غادي نفاكتوريزي بواحد 2، ولكن ردوا معايا البال هنا راه عندي ا موان بي، وهنا الا فاكتوريزيت ب2 دوك غتعطينا شحال؟ بي موان ا. دونك غندير واحد الموان وغندير 2
على ا بي. علاش درت هاد الموا؟ لانني انا هنايا الا فاكتوريزيت بدو غادي تبقى ليا بي موان ا، ولكن انا راه مفاكتوريزي ب ا موان بي، دونك خصني نزيد واحد الموا. مزيان. ولا اش غدير؟ حاول ديفلوبي هادشي وشوف اش ترجع لنا، غتلقى بان هذا الشيء راه صحيح. مزيان. دونك هنا غتعطينا ا بي موان 2 على شنو؟ على ا بي. شنو غندير دابا؟ بويسكو خديت هاد لي زيليمون غنمشي ندير لونكادرومون تاع هاد لا ديفيرونس هذا. اون اشنو كتعني هادي؟ كتعني بان ا راه سيبيريور ستريكتومون من 0 و انفيريور ايكال من راسين كاري دو 2 وحتى بي. الوغ دوكا نحاول ندير لونكادرومون تاع هادشي. كيفاش غيكون ا بي؟ دونك اوتوماتيكمون هنا بويسكو ا اي بي بجوجهم ستريكتومون بوزيتيف، دونك لو برودوي غادي يبقى ستريكتومون بوزيتيف. دونك هنا ساليت مع ا بي، بقى لي هاد ا بي موان 2 هنايا. دونك كيفاش غيكون هاد ا بي هاد؟ شوف شنو غندير هنا، ما محتاجش لهادي صافي، راه داكشي البلاصه فين حتاجيتها هي. اش غندير؟ هادو بجوجهم بوزيتيف، دونك غندير ا فوا بي، وهنا الراسين دو 2 فوا الراسين دو 2. دونك تعطينا بان ا بي راه انفيريور ايكال من راسين كاري دو 2 فوا 2 اللي هي 2. دونك ا بي راه ستريكتومون بوزيتيف، وغتعطينا بان ا بي موان 2 غادي يكون انفيريور ايكال 0. مزيان. وما تنساوش بان ا راه انفيريور ستريكتومون من بي. الوغ دونك كيفاش غيكون هاد لا ديفيرونس هذا؟ دونك ا موان بي غادي يكون انفيريور ستريكتومون من 0. مزيان. ولكن لاحظوا معايا واحد الرومارك عافاكم. دابا هنا شنو خديت؟ بان ا راه انفيريور ستريكتومون من بي. دونك واش هاد ا و بي، واش هاد ا و بي غادي يكونوا بجوجهم كيساويو الراسين كاري دو 2؟ شكون اللي يقدر هنا يكون كيساوي الراسين كاري دو 2؟ هو الكبير فيهم. دونك بي نقدر ندير هنا او ايكال، ولكن راه ديما غيكون انفيريور ستريكتومون من بي. معنى اخر هنايا في الحقيقه راه ما عنديش هنا، في الحقيقه هنا خصني ندير ستريكت. دونك الا درت هنا ستريكت غتبقى ليا هنا ستريكت وهنا ستريكت. علاش؟ لان راه ما عمرو ما يساوي الراسين كاري دو 2. شكون اللي يقدر يكون كيساوي الراسين كاري دو 2؟ هو بي. مزيان. الو شنو؟ الوغ اف دو ا موان اف دو بي. يلا كي داير ا موان بي؟ قلنا ا موان بي راه ستريكتومون نيجاتيف، ستريكتومون نيجاتيف. هاد ا بي موان 2 حتى هو قلنا بانه غيكون ستريكتومون نيجاتيف، وكي داير ا بي ستريكتومون بوزيتيف. دونك هاد الموا مع هاد الموا هو ستريكت، معنى اخر هادشي كامل غيعطينا ستريكتومون بوزيتيف، حيت الموا مع الموا وحيت كلشي فيه ستريكت. الوغ شنو لقيت هنايا؟ لقيت بان اف دو ا موان اف دو بي راه سيبيريور ستريكتومون من 0. معنى اخر اف دو ا راه سيبيريور ستريكتومون من اف دو بي. لاحظوا معايا هنايا دابا، شوفوا معايا هنايا شكون اللي صغير هنايا؟ هو ا، ودابا ولات اف دو ا هي الكبيره وفيها ستريكت. دونك لا فونكسيون راه واش تغير لوردر ولا لا؟ تغير. دونك راه ديكرواسونت، وفيها هنا كاينه ستريكت، دونك راه ستريكتومون ديكرواسونت. معنى اخر انا في هاد مونطريت هاد لامبليكاسيون هذا. دونك لا فونكسيون راه ستريكتومون ديكرواسونت. دونك اف مالها هي ستريكتومون ديكرواسونت سور من انترفال؟ سور الانترفال 0 الراسين كاري دو 2. مزيان. غنمشي دابا للانترفال الاخر اللي عطاونا. شنو هو الانترفال الاخر؟ هو 2 الراسين كاري 2 بلس انفين. دونك بنفس الطريقه غادي ناخذ سوا ا بي من داك لانترفال تيل كو غناخذ ا انفيريور ستريكتومون من بي. اون اف دو ا موان اف دو بي. هاد الكالكول ما غاديش نعاودو، غنمشي نيشان هنا. دونك قلنا بان هو ا موان بي فوا شنو؟ فوا ا بي موان 2 يمكن كلشي على ا بي. مزيان. دابا غنمشي ندير لونكادرومون تاع هادشي على هاد لي زانترفال هادو، على هاد الانترفال هذا. مزيان. قلنا عندنا بان ا مالو راه سيبيريور ايكال من راسين كاري دو 2 و بي حتى هو. هاد او بي ابارتي لا الانترفال هي المعنى تاعهم.
مزيان. ولكن لاحظوا معايا هنا لاحظوا معايا هنايا شكون الصغير هنايا؟ هو ا، و بي راه سوبيريور ستريكتومون من ا. دونك هنا ما عمرها ما تكون هنا ويكال، ديما هنا غتكون عندي ستريكت. علاش؟ لان بي راه ما عمرو ما يساوي الراسين كاري دو 2. شكون اللي يقدر هنا يكون كيساوي الراسين كاري دو 2؟ هو ا، حيت ا هو الصغير. مزيان. دونك هنا راه هاد بي غتكون فيها ستريكت. مزيان. دابا اول حاجه كي دايرين هادو بجوج راه بجوجهم بوزيتيف ياك، بجوجهم سيبيريور من الراسين. دونك كيفاش غيكون البرودوي؟ غيكون ستريكتومون بوزيتيف. دابا غنمشي للبرودوي تاعهم، واخا نحيد هادي ما عندي ما ندير بها، واخا تبعوا معايا. دونك ا بي قلنا الراسين هنايا شنو عندي هادي وكال وهادي ستريكت. دونك غادي نحطها في ستريكت. الراسين كاري دو فوا الراسين كاري دو راه هي 2، و ا فوا بي ها هي. مزيان. كي داير هنا ا فوا بي راه سوبيريور من 2، دونك اوتوماتيكمون غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. وهاديك ا بي موان 2 رجعوا هاد 2 لهنا غتعطينا ستريكتومون بوزيتيف. وما تنساوش بان راني خديت بان ا انفيريور من بي، دونك هاد لا ديفيرونس هذا، دونك ا موان بي غيكون ستريكتومون نيجاتيف. الور دونك غنمشي نشوف اف دو ا موان اف دو بي كيفاش داير، حيت هنا درت اف دو ا موان اف دو بي. كي داير هاد لا ديفيرونس هذا ستريكتومون نيجاتيف، ستريكتومون نيجاتيف. هاد ا بي موان 2 ستريكتومون بوزيتيف، وكي داير ا بي حتى هو ستريكتومون بوزيتيف. دونك البلوس مع البلوس غتعطينا ستريكتومون بوزيتيف، ومع هاد المو غيعطينا ستريكتومون نيجاتيف. دونك شنو لقيت دابا؟ بان اف دو ا راه انفيريور ستريكتومون من اف دو بي. دونك هنا ما تغيرش لوردر، دونك لا فونكسيون راه كرواسونت، و بويسكو هنا عندي ستريكتومون دونك غتكون ستريكتومون ديكرواسونت. بمعنى اخر انا مونطريت لامبليكاسيون الاولاني هذا، دونك لا فونكسيون راه ستريكتومون كرواسونت على هاد لانترفال. الوغ اش غنقول هنايا؟ بان اف مالها اي strictement croissante sur un intervalle racine carrée de 2 plus l'infini. نمشي معكم دابا لا كيسيون الاخرى. حاولوا دابا تحضروا عقلكم هنا يعافاكم. دابا عاد غادي نابليك في ديك لا كيسيون سي، عاد غنابليكي معكم هاد لا بروبوزيسيون هادي. قالوا لنا اون ديدويغ لا مونوتوني دو اف سور شاك دي انترفال سويفونت. مزيان تبعوا معايا لا كيسيون سي. اون اف اي ستريكتومون ديكرواسونت سور شنو؟ sur 0 الراسين كاري دو 2. اي اف مالها؟ ما تنساوش بان اف راه مونطريناها بانها ايت اون فونكسيون امبير. الوغ لاحظوا معايا اشنو كتقول لي هاد لا بروبوزيسيون هادي؟ ملي تكون عندك اف اي امبير وعندك هنا جوج تاع لي زانترفال سيميتريك بارابور ا زيرو، دونك اف غادي تحتفظ بنفس لا مونوتوني على دوك جوج تاع لي زانترفال حيت هي امبير. تبعوا معايا دابا شنو هو السيميتري تاع هاد الانترفال هذا؟ السيميتري تاع هاد الانترفال هو موال راسين كاري دو 2 زيرو، هو هذا السيميتري تاع هاد الانترفال هو هذا، والسيميتري تاع دو الراسين كاري دو بلس انفيني هو موال لانفيني موال راسين كاري دو 2. دونك كيفاش غتكون اف؟ غادي تكون كتحتفظ بميم سونس دو فارياسيون، من اخر لي سونس دو فارياسيون غادي يكونوا ايدونتيك. مزيان اش غنقول هنا؟ الور اف قلنا بان ملي تكون امبير كتحتفظ على ميم سونس دو فارياسيون ملي تكون امبير. الور اف غادي تكون ستريكتومون غنحتفظ بميم سونس دو فارياسيون ستريكتومون ديكرواسونت سور شنو؟ سور شنو؟ السيميتري تاع هذا، السيميتري تاع زيرو راه هي زيرو،
هي موان زيرو غنديرها خارجه، والسيميتري تاع الراسين كاري دو 2 راه هي موان الراسين كاري دو. هنا الراسين كاري دو 2 داخله، دونك حتى انا غنديروها داخله. دونك هنا جاوبت على هاد لانترفال هذا، انا لقيت السونس دو فارياسيون على هاد لانترفال. بقى لي هذا، غنمشي نشوف كيفاش داير اف على السيميتري تاع هذا. السيميتري تاع هذا راه هو هذا. مزيان، البارتي الاولى على لانترفال الاولاني بنفس الطريقه. اون اف اي ستريكتومون كرواسونت سور هاد لانترفال هذا. الراسين كاري دو 2 بلس لانفين، وكي داير اف قلنا اي امبير، اي اف مالها اي امبير. الور اف غادي تحتفظ بميم سونس دو فارياسيون على السيميتري تاع هاد لانترفال. وشنو هو السيميتري تاع هاد لانترفال؟ راه هو موال لانفيني موال الراسين كاري دو 2. الور اف اي ستريكتومون كرواسونت، هاد اس كنقصد بها ستريكتومون سير شنو؟ سير السيميتري تاع هذا. السيميتري تاع بلس انفيني راه هي موال انفيني، هنا بلس انفيني خارجه، دونك حتى السيميتري تاعو غيكون داخل. السيميتري تاع بارابور غنقول السيميتري معنى اخر لوبوزينغ بارابور ا زيرو تاع الراسين كاري دو راه موال الراسين كاري دو هنا داخل، دونك حتى هنا غنديرو داخل. مزيان، وهذا الشيء غادي نعاودو نطبقوه على لابليكاسيون الثاني. لابليكاسيون الثاني ما غاديش نجاوب بلي ديتاي كيما هنا، غادي نحاول نعطيكم غير شنو خصكم ديروا، نحاول بناء اخر نحاول نسربي في الكالكول. مزيان، في لا كيسيون الثاني عطاونا سواجي لا فونكسيون نيميريك ديفيني سور ار بار. جي دو اكس شنو كدير؟ كتاسوسي الاكس لا فالور ابسولو تاع اكس على اكس او كاري بلس الراسين كاري دو لا فالور ابسولو دو اكس بلس 1. هادي غتكون مديفيني على ار. علاش؟ لان هادشي كامل راه ستريكتومون بوزيتيف. الدينوميناتور في ديك الحاله راه فيه لا سوم تاع لي، هذا غيكون بوزيتيف وهذا بوزيتيف، و بلس كو اجوتينا هذا ستريكتومون بوزيتيف، دونك كلشي غيكون ستريكتومون بوزيتيف. هادشي بوغ تو اكس ابارتيال ار. قالوا لنا ايتودي لا باريتي. اول حاجه اون دي دو جي هي ار، دونك غناخدو سوا اكس ابارتيال ار اللي هي دي دو جي. اون الكونديسيون الاولى راه نفيريفي، الكونديسيون الاولى راه موان اكس، كيف ما بغى يكون اكس ابارتيال ار لوبوزي تاعو راه غيست ابارتيال ار. بقانا دابا ليماج جي و دي جي دو موان اكس، غنمشيو نحسبوها. لقيناها ايتيغال جي دو اكس راه بير، لقيناها موان جي دو اكس راه امبير، ما لقينا حتى وحده، دونك راه ني بير ني امبير. مزيان، دونك غنمشي فين ما لقيت اكس نعوضها بموان اكس، دونك عطينا لا فالور ابسولو تاع موان اكس على موان اكس لو تو او كاري بلس لا فالور ابسولو تاع موان اكس بلس 1. لا فالور ابسولو تاع موان اكس راه هي لا فالور ابسولو تاع اكس نيت. هنا موان اكس او كاري، علاش؟ لان هاد لي فونكسيون هادو سون بير، سون دي فونكسيون بير، دونك موان اكس او كاري راه هي اكس او كاري نيت بلس لا فالور ابسولو تاع موان اكس راه هي لا فالور ابسولو تاع اكس بلس 1 هي. وشنو هي هادي؟ راه هي جي دو اكس. دونك هاد لا فونكسيون جي كتفيريفي لي دو كونديسيون تاع لا فونكسيون بير، دونك راها ايتيون فونكسيون بير. الوغ شنو؟ الوغ جي مالها ايتيون فونكسيون بير. مزيان، قالوا لنا étudier la monotonie de G sur R plus. Étudier la monotonie de G sur R plus. Donc اش غندير هنا؟ غندير سوا لا كيسيون بي، غناخد سوا بي ولا اكس يغريك الفابيطال اللي ان ام اللي يعجبك، سميهم اللي يعجبك من ار بلس تيل كو ا انفيريور ستريكتومون من بي. غنمشي نشوف لا ديفيرونس من اخر، غادي نمشي نابليكي معكم هاد لا ديفينيسيون هادي. تقدر انت دير لو تو دو فارياسيون، راه بحال راه لو تو دو فارياسيون هو لا ديفينيسيون نيت. قلنا اف دو ا ولا اف دو بي بحال سبق اللي يعجبك. ندير هنا اف دو ا موان اف دو بي ايتيكال اف دو ا فهاد، سمحوا لي لا فونكسيون سميتها جي. فين هو اللي عجب هذا؟ مزيان، دوكا تعطينا لا فالور ابسولو دو ا على ا او كاري بلس لا فالور ابسولو دو ا
بلس 1 موان جي دو بي اللي هي لا فالور ابسولو دو بي على بي او كاري بلس لا فالور ابسولو دو بي بلس 1. كي دايرين هنا او بي راه بجوجهم بوزيتيف ياك، دونك لا فالور ابسولو دو ا غتكون كتساوي هي ان نيت موان بي على بي او كاري بلس بي بلس 1. علاش حيت لا فالور ابسولو؟ لان ا و بي في هذه الحاله سون بجوجهم بوزيتيف حيت ابارتي لاير بلس. مزيان نوحدو المقام ياك. دوكا تعطينا ا بي كاري بلس ا بي بلس 1 هذا في هذا موان ا كاري بي موان ا بي موان بي كلشي على هاد البرودوي هذا ا او كاري بلس ا بلس 1 على بي او كاري بلس بي بلس 1. مزيان غتمشي لنا ا و بي غتبقى لنا هنايا ا بي كاري وهنا موان ا كاري بي غادي نفاكتوريزي ب ا بي دوك غتبقى لنا هي بي موان ا. مزيان هنا غتبقى ليا بلس ا موان بي كلشي على ا كاري بلس ا بلس 1 فوا بي كاري بلس بي بلس 1. مزيان هنا عندي ا موان بي وهنا عندي بي موان فاكتوريزي اللي عجبك، غير هذاك الاخر خصك دير ليه الموان حيت الاخر هو لوبوزي تاع حيت بي موان هو لوبوزي تاع ا موان بي. هنايا غادي نفاكتوريزي بي موان. دوكا اش غيبقى لي هنا؟ غتبقى لي ا بي ولكن هنا خصك دير موان حيت هنا عندي ا موان بي وانا نفاكتوريزي بي موان. مزيان دابا هنايا لو سين تاع بي مو ا راه باين، بي مو ا غيكون ستريكتومون بوزيتيف، هادو بجوجهم ستريكتومون بوزيتيف، دونك بقى لنا غير هاد ا بي موان زان. مزيان دابا شنو غنديرو هنايا؟ هاد ا بي موان زان باش تعرف حيت هاد ا بي موان زان على اير بلس راه ما عندهاش ميم سين، هاد ا بي موان زان على اير بلس راه تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف. باش غادي تعرف فين بوزيتيف وفين نيجاتيف شنو غادي دير هنايا؟ غتمشي لهاديك الكونتيتي اللي انت ما عارفهاش واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. مزيان هذاك غتمشي لي تاخذ بي هي ان نيت ولا خذ ا هي بي، المهم هادو رجعوا متساويين، خذ ا يقال بي. دوك اش غتعطيك؟ غتعطيك ا كاري موان زان ا كاري موان زان. دابا هادي فين كتغير لو سين؟ كتغير لو سين في لو 1. غنمشي ناخذ غير 0 بلس انفيني من 0 بلس انفيني فين كتانولي هادي؟ كتانولي في 1. هنا كاينه غادي تكون بوزيتيف وهنا نيجاتيف. علاش؟ لان هادي كتانولا سي سولمون سي الا كان ا يقال بلوز او موان 1 بلوز او موان، ولكن حنا خدامين غير من 0 بلس انفيني دوك ناخذ 1. دابا هاد اير بلس غادي نفرقها، غنديرو من 0 ل 1 بوحده ومن 1 بلس انفيني بوحده. دابا على هاد لانترفال هذا سير شنو؟ سير لانترفال 0 0 1 على هاد لانترفال 0 1 اش غادي نلقاو؟ غادي نلقاو بان اف دو ا مو اف دو بي. كيفاش قلنا هادي كيفاش دايره؟ بي مو ا غادي تكون هادي ستريكتومون بوزيتيف. مزيان هادو بجوجهم هاد البرودوي كامل اللي كاين في الدينوميناتور راه ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ لان هاد ا كاري بلس ا غيكون بوزيتيف حيت بجوجهم بوزيتيف وخدينا بلس 1 دونك غيكون ستريكتومون بوزيتيف. مزيان غنرجعوا دابا لهادي وغنديروا غير لانترفال 0 1. دونك على لانترفال 0 1 هاد البرودوي هذا غادي يكون ستريكتومون نيجاتيف. علاش قلت ستريكتومون ماشي غير نيجاتيف؟ لان فوقاش هذا غيكون يساوي 0 الا كانوا بجوجهم كيساويو 1، الا كانوا بجوجهم كيساويو 1 وراه رد البال راه عندي هنا ستريكت، دونك داكشي علاش غندير هنا ستريكت حيت عندي هنا ستريكت. مزيان دونك كيفاش غيكون هادشي كامل؟ دونك بي مو ا ولا اف دو ا مو اف دو بي غادي يكون هنا بلس موا غادي يكون كلشي ستريكتومون نيجاتيف. دونك الو اش غادي نلقى؟ غادي نلقى بان اف مالها اي ستريكتومون. ردوا البال هنا ا هي الصغيره
وهنا غتبقى هي الصغيره، حيت هادي اش كتعني؟ هادي كتعني بان اف دو راه انفيريور ستريكتومون من اف دو بي. دونك على هاد لانترفال 0 1 غادي تكون اف اي ستريكتومون، ردوا البال ما تغيرش لودر من اخر ستريكتومون كرواسونت سور شنو؟ سور 0 1. نمشي نشوف لانترفال الاخر. دابا ار بلس خدينا من 0، اشنو بقى من 1 بلس انفيني. دابا ملي غيكون او بي بجوجهم سيبيريور من هاد البرودوي هذا غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. علاش قلت ستريكت؟ لان هنا عندي ستريكت ما يمكنش بجوجهم. فوقاش غيكون هاد لا ديفيرونس ايكالا 0 ملي يكون او بي بجوجهم كيساويو 1 وراه ما يمكنش بجوجهم يكونوا ايكالا 1. داكشي علاش هذا غيكون في هاد الحاله ستريكتومون بوزيتيف. دونك اون اف دو ا موان اف دو بي. سمحوا لي هنايا راه كندير اف نورمالمون لا فونكسيون ما سميتهاش اف سميتها جي. مزيان. دونك هنا دابا كيفاش غيكون هذا؟ غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. ستريكتومون من اخر هادشي كامل غيكون ستريكتومون بوزيتيف. اشنو كتعني هادي؟ الور جي دو ا اي سيبيريور ستريكتومون من جي دو بي. دونك لاحظوا واش تغير في هاد الانترفال، واش تغير لوردر ولا لا؟ كانت هي الصغيره ولات جي دو هي الكبيره. الور شنو؟ الور جي مالها اي ستريكتومون ديكرواسونت. علاش ديكرواسونت؟ لان عندي هنا ستريكت سور شنو؟ sur l'intervalle اللي هو 1 plus infini. قالوا لنا تمايا اون ديدويغ لا مونوتوني دو جي بوي دريسي سون طابلو دو فارياسيون باينه على ار كامله. دونك نمشيو لا كيسيون سي. كيدير بعدا لا فونكسيون جي. دونك اون جي مالها هي اون فونكسيون بير. تي فونكسيون بي. لاحظوا معايا شنو غندير. غنمشي نلخص لكم داكشي كامل دقه واحده باش ما نضيعوش الوقت. نلخص داكشي في طابلو دو فارياسيون. هنا نقدر نكتب جي دي اكس، نقدر نكتب لي فارياسيون دو لا فونكسيون جي. مزيان. لا فونكسيون جي راه مديفيني على ار كامله. وردوا البال راه فرقنا ديك زيرو هذيك ار بلس راه فرقناها درنا من 0 حتى ل 1 ومن 1 بلس انفيني. يلا تبعوا معايا فكم كي دايره لا فونكسيون على من 0 حتى ل 1 ستريكتومون كرواسونت. دونك من 0 حتى ل 1 راه ستريكتومون كرواسونت، ومن 1 بلس لانفيني من 1 بلس انفيني راه ستريكتومون ديكرواسونت. مزيان. غنرجعو دابا لا بروبريتي لا بروبوزيسيون. اش كتقول لي لا بروبوزيسيون؟ ملي تكون عندي شي فونكسيون بير بحال دابا هنا جي راها اون فونكسيون بير. دونك واش لا فونكسيون ملي تكون بير واش كتحتفظ بميم سونس دو فارياسيون ولا كتوبوزي لو سونس دو فارياسيون؟ قالوا لنا هنايا بانه ملي تكون اون فونكسيون بير على هادوك لي زانترفال اللي هما سيميتريك بارابور ا زيرو، كيفاش كيكون لو سونس دو مونوتوني ولا دو فارياسيون؟ كيكون اوبوزي. مزيان. اشنو هو السيميتري تاع 1 بالنسبه للزيرو؟ هو موان زان. دونك السيميتري تاع 0 1 راه هو موان زان 0، والسيميتري تاع 1 بلس انفيني هو موان لانفيني موان زان. مزيان. قلنا هنايا بان كيكون لو سونس دو مونوتوني اي اوبوزي. علاش؟ لان لا فونكسيون جي اي بي. دونك بويسكو هادي كرواسونت الاخرى غتكون دي كرواسونت على هاد لانترفال، و بويسكو جي على لانترفال 1 بلس انفيني ستريكتومون دي كرواسونت، دونك هنا غتكون ستريكتومون كرواسونت. اشنو بقى لك هنايا؟ بقى لك غير تعمر هادشي هذا. دير هنا جي دو موان زان جي دو زيرو جي دو 1. عمر حاول تعمرها جي دو زيرو. هنايا غتحط جي دو 1 وهنا غتحط جي دو موان زان. هاد الطابلو هذا كيتسمى طابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون جي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.